Hi everybody. Misuse. انفش. انفك كبران على البرد. الحمد لله، الحمد لله أيها المتنمرين. Please احكي معنا بس English. Sen hani buraya geliyordun? Türkiye'ye vize gelmiyor ya. Özür dilerim. دقنك صاروا لونين، بتكره شو؟ عم فكر نفرشخ اخوي. هي خلصنا بلا تنمر. طيب شو عم كفيكم تور بعز هالبرد. شوفوا وين انا. يا عالبرد، يا عالبرد. تجرب عينينا تخاف. طاقية وحركات بركات، بس لاني ماني مزبط شعراتي. بردت من المنظر، بس اتركوها على الله. هي بس مشان اشوفكم حمادات. حليان زيادة ليه؟ هي حياة الكندية هيك صعبة أول كم شهر، بس بعدين بتهون. شو شعوري وأنا بطريق؟ الله يسامحكم. Wait. عبود نسيتنا؟ لا والله، لا والله يا حمادات لقلبي، ما نسيتكم. أنا جاي اشوفكم انا. بس انه فكرة انه انا اليوم عندي 4 حفلات بكندا و6 حفلات بامريكا، فكرة عالمية بامتياز ولذيذة جدا بصراحة. تستحق السفر وتستحق التعب صراحة. شو سر النكد يا؟ Good question صراحة، بس ما لقيت يعني. شو وقت اليوم؟ خلص صير نحكي كل يوم مع بعض وخبرك شو عم باكل شو عم بشرب. شو سر شعار لحيتك؟ فيني عرق روسيا أنا، شيشاني، ستوى بتعرفوا. Wait. Wait. خلاص. الدان صايرة حمرا، ما حبرر، بس ما بتصور بالضوء، على الضوء تبين. بس ما بتصور بالضوء، على الضوء تبين. المهم حبيت لكم هاي واشتقت لكم، وبس ارجع من كندا وامريكا، ما بعرف اذا بس ارجع وانا هون بنزلكم اغنية دكتور. عاملين شي بجنن، عاملين فيديو كليب كتير حلو، عاملين اغنية عالمية بامتياز. فخليكن ناطرينا لا تبروني انتو. شو كمان حعملكن حفلة بركي بلبنان هلا السنة، بركي أنا معكم، ما تعتلوا هم، بنرتبها. وانتبهوا على حالكم، بحبكم قد الدنيا، أنا بحب حنان.